زمان قلت لك انا الحمد لله فيني شغله انه ما بعلق نفسي بشغله. ايه. يعني ما بخلي جسمي يتعلق بشغله ويكسرني. ويكسر، نعم. انتبه بعدين هلا انا السيجارة عندي ما في اجمل من انا ندخن سيجارة، بس انه ما يعني ما بحب جسمي يعني يتعود على شغله خلص ما عاد ويكسرني، يعني يكسرني عليها. بحب دائما اكسر. امتى كنت عند ابو هيثم؟ من شي جمعة، يمكن أكثر شوي من جمعة. قال لي يلا ها ثاني يومين ثلاثة بدي لك. كاين عندك هو قبل بنهار، قال لي والله من شي جمعة. مرحبا، كيفكم؟ واليوم بدنا نعمل أكل ونصوركم. نعمل عجة، هذيك فرمنا البقدونس، نحط بصل ونفرمه. وثلاث أسنان توم. قرب لهم، يلا أربعة. طيب. حطينا ثلاث بيضات وفلفلة حمراء، فلفل أسود وملح. كيفكن يا حلوين؟ أنا بحبكن. أنا like، حطوا لي like واشتراك. وهلا بنخلط. قرب لهم. ارجع فكرة اطلع. طحين. البطاطا وين؟ أنا بسرعة بداية الشرط. نحط البصل، نعمل صوص البيتزا بصل وثوم. نحط الثوم الأول نحطه بصحن، بعدين بندورة نحطهم بصحن واحد، بعدين نعمله. هلا دول بندورة. هيك صار جاهزين. أنا هلا بدي أعمل صوص البيتزا. حط البصل. هلا بنحط البندورة. مع نص معلقة جبس بندورة، معلقة جبس بندورة. ملح، معلقة فلفل زعتر أخضر، ونص معلقة فلفل أسود. نغطي عليهم ونحركهم، نغطي عليهم، نغطي عليهم على أخير. وهاي البطاطا عم تنقلى، وهاي البطاطس. أنا بدي أعمل بيتزا، بدي أبشر الجبنة، وحطيت الذرة وأبشر والصلصة. رح نعمل حب الفطاير. فطر مو فطاير. رح نعمل حب الفطر من غيرها بس هيك. شوفوا العجين. زيتون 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 زيتون. هاتوا خذ جبنة ياسر. يلا. قدمنا 15 حسن اكيد عم بعت لي على الواتساب. قدموا ربع ساعة. وعم بستنى الزلمه.